في أصعب موقف في حياتي أنا مهتم باللي حواليا، أنا جاي عشان اللحظة دي، أنا مش جاي أهرب. موضوع الكفارة والصليب ده موضوع كبير، هيقطعوهم هيموتوهم. ما كانش بيستخدم قوته وإيده لمصلحة نفسه، ده مش أي واحد مات وقام. بيتر، احنا نهينا الحلقة اللي فاتت عن قوة الشخصية اللي أظهرها السيد المسيح في وقت الصلب، لكن أنا كمان عايز أسألك عن التحول اللي حصل ما بين ليلة الصلب. المسيح بيصلي صلاة عميقة جدا مع الآب، قطرات العرق بتاعته تتحول لدم، فواضح إن في صراع قوي جدا، في تعب، في خوف. ليه قوة شخصية بنشوفها في وقت الصليب؟ شخص قوي جدا، حاد جدا، عارف هو بيقول إيه، عارف هو هيعمل إيه. أحداث كتير قوي بتحصل وقت الصلب هتحكي لنا عنها، بتبين قوة شخصية السيد المسيح. عايزين ناخد رحلة كده في الحتة دي عشان عندي كام سؤال تانيين. المسيح واقف مع تلاميذه بعد الحادثة اللي انت قلت عليها، وقطرات عرقه كانت زي الدم، كناية عن قد ايه هو كان تحت ضغط شديد قوي قوي، لان موضوع الكفارة والصليب ده موضوع كبير مش حاجة بسيطة. بص بقى اللي حصل لما جم يقبضوا عليه. قال لهم إني أنا هو. عملوا إيه؟ رجعوا إلى الوراء وسقطوا على الأرض. هو ده واحد ضعيف؟ أنتوا عايزين مين؟ فقالوا إحنا عايزين المسيح. فقال لهم مش أنتوا عايزين المسيح؟ أنا هو المسيح، بس مش أنا هو اللي هي بتاعتنا دي، أنا هو إلهية قوية. عارف اللي حصل؟ رجعوا لورا وحصل لهم إيه؟ سقطوا على الأرض، وقعوا على الأرض. هو ده شخص ضعيف؟ طب سؤال، لو كان عايز يطيرهم او لو كان عايز يجري ويهرب لما هم وقعوا على الارض، كان عمل كده ولا ما عملش؟ طب نروح لآية 7. فسألهم ايضا من تطلبون؟ فقالوا يسوع الناصري. اجاب يسوع آية 8 قد قلت لكم اني انا هو، فان كنتم تطلبونني اعملوا ايه؟ فدعوا هؤلاء يذهبون. مين هؤلاء؟ التلاميذ اللي منهم بطرس ويوحنا وغيرهم واتباعه. صح الكلام ده؟ ده لو واحد ضعيف هيهموا الناس اللي معاه؟ ده بالعكس، ده هو هيبقى عايزهم معاه. برافو عليك. لكن انا قوي، انا لوحدي، خلوا دول يمشوا، مالكوش دعوه بيهم، امشوا سيبوهم. فده تاني اشاره. الاشاره الاولانيه وقعوا وكان ممكن يهرب، الاشاره الثانيه بيقول لي انا مهتم باللي حواليا، حتى وانا في اصعب موقف في حياتي انا مهتم باللي حواليا، فانا قوي جدا. نكمل. ليتم الذي قاله ان الذين اعطيتني لم اهلك منهم احد. ثم ان سمعان بطرس كان معه سيفا فاستله وضرب عبد رئيس الكهنه فقطع اذنه اليمنى، وكان اسم العبد ايه؟ ملخص. فقال يسوع لبطرس اجعل سيفك في الغمد، الكأس التي أعطاني الآب ألا أشربها؟ ده بيقول إيه؟ أنا جاي عشان أعمل إيه؟ أشرب الكاس اللي الآب ادهاني. نفس الكلام. بعد ما عمل كده المسيح شفى العبد دوت اللي بطرس عمل له قطع ودانه. ده بيقول ان احنا قدام شخص ايه؟ قوي ولا ضعيف؟ قوي جدا. يعني ده عشان يواجه اصلا الفكره دي، ده أيوة. في منتهى القوه. تعال نروح بقى لنفس الموقف ده بس من انجيل تاني، من انجيل متى 26 من اول 52. فقال له يسوع، بيكلم بطرس، رد سيفك الى مكانه، لان كل الذين ياخذون بالسيف يهلكون. اتظن اني لا استطيع الان ان اطلب الى ابي فيقدم لي اكثر من 12 جيشا من الملائكه؟ ده لو جيش واحد، ده لو ملاك واحد لو جه هيعمل ايه في الناس؟ في الرومان، في اليهود، هيقطعوهم هيموتوهم. انا قوي، انا عندي جيوش بتاعتي، انا عندي ملائكه بتخدمني. انا لو عايز اطلب من ابي يبعت لي ملائكه، كان هيعمل ايه؟ كان هيعمل كده وكان هيبعت لي وهيستجيب لي. هي الفكره كمان ان هو بيكلم بطرس، مش طبعاً بيكلم اللي جايين يقبضوا عليه. برافو عليك. فواضح ان هو مش بيهدد خالص، الناس بالعكس. اللي جايه له، بس واضح ان هو بالعكس. بيوضح فكره تانية لبطرس تلميذه. يعني هفكرك بآية كمان. اتفضل. واحد من التلاميذ اللي هو خانه اللي اسمه يهوذا، فاكره لما كان بيدبر ليه انه يخون المسيح؟ فاكر المسيح قال له ايه؟ اللي انت ناوي تعمله روح اعمله ايه؟ بسرعه. ليه بسرعه؟ أنا مستني اللحظة دي، أنا جاي عشان اللحظة دي، أنا مش جاي أهرب. المسيح بتاعنا قوي، مسيحنا قوي، مسيحنا غالب، مسيحنا منتصر. ومش بالكلام، بكلامه هو، مش بكلامنا احنا، مش بحبنا ليه إن هو يبقى قوي، بأن هو قال كده عن نفسه. لكن احنا دلوقتي في منتصف الأحداث.
اللي فيها بتبين قوة الشخصية اللي حضرتك بتورينا الزاوية بتاعتها. هقول لك فكرتين كمان تاني في موضوع الصلب والموت. في حوارات المسيح أثناء موضوع الصلب كان بيعمل إيه؟ هو اللي بيدير الحوار. يعني هو بيدير الحوار، ساعات يجاوب وساعات ما يجاوبش، يسكت خالص. وساعات اللي بيحاكمه يقول له على فكرة جاوبني، قول لي أنا في إيدي أخرجك أو في إيدي أعمل إيه؟ أمسكك. يقول له إيه؟ مش في إيدك، في إيدي أنا. في إيدي أنا. أوكي، إحنا كده تحولنا من الجنود اللي كانوا جايين له أنت بتتكلم على المحاكمة بالظبط، مع بعد ما تم القبض عليه وراح يتحاكم. تمام. يقول الموضوع مش في إيدك، الموضوع أنت جايبه منين؟ من فوق. يعني من فوق، من السماء، من أبي، لأننا عندنا نفس المشيئة ونفس الإرادة. أنا جاي عشان اللحظة دي. أنت فاكر إن أنت في إيدك إن أنت تسيبني؟ لا في إيدك تسيبني ولا في إيدك تمسكني. الموضوع أنا بنفسي جاي أسلم نفسي. مش بس كده، ده لما اتصلب فعلا هو على الصليب، الطبيعي إن الواحد بيحصل له إيه؟ بيموت، فيعمل إيه؟ راسه تقع، صح كده؟ طبيعي يعني. طبيعي. المسيح ما عملش كده. يقول لك إيه؟ أسلم الروح ونكس الراس. المسيح هو اللي بيدير الأمور يا جماعة، مش أي حد بمزاجه. هو اللي بيحرك الأمور زي ما هو عايز، لأن هو الله. المسيح عمل كتير من المعجزات وهو موجود على الأرض، كلها ليها علاقة بالشفاء. تمام. أو حتى فكرة إقامة الموتى، يعني زي إقامة لعازر. تمام. ليه المسيح ما قدمش أي معجزة ليها علاقة بالقوة، بإظهار القوة؟ يعني ال 12 جيش مثلا اللي كان بيتكلم معاهم بطرس ده، ليه ما أظهرش أي نوع من أنواع القوة إن أنا أقدر بس مش هعمل أو عايز؟ ما كانش يعمل كده. ما كانش ينفع يعمل كده، مش ما كانش يقدر. خد بالك، ما كانش ينفع. فكرة إظهار القوة بالنسبة لي أنا أيوه تبان لما أصلا فكرة التهديد دي مش. إيه رأيك لموع على الأرض؟ مش بس التهديد. أيوة صح، ما عشان كده أنا ده سؤالي، ليه ما أظهرش أي نوع من أنواع القوة الحربية؟ خلي بالك إحنا في عصر رومان دلوقتي. تمام. عصر الروماني في وقت المسيح. أيوة. قصدي العصر الروماني هو العصر بتاع القوة. مظبوط. إظهار القوة هي القوة الحربية. تمام. مش شفاء المرضى. فإذا كنت أنا عايز أظهر قوة شخصية، ليه ما أظهرتوش بالجانب الحربي القوي؟ أنا بس مختلف معاك في الطرح بتاعك إن إظهار القوة يبقى بالقوة الحربية. لا، في الزمن ده ولا في الزمن ده ولا في أي زمن. ليه؟ أوكي. في كل زمن في معنى من معاني القوة إنك قوة السلاح، لكن ده مش معناه إنه ما أظهرش قوته عموما. لأنه مثلا واحدة من أشهر معجزات المسيح لما كان بيكلم البحر، صح؟ لما كان بيكلم الريح، مظبوط، لما أقام ناس من الأموات. كل دي بتقول إيه؟ إن هو الله القوي، بس ما كانش بيستخدم قوته وإيده وذراعه لمصلحة نفسه، لكن كان بيفيد مين؟ اللي حواليه. ما كانش بيستخدم قوته بنفس مبدأ العهد القديم، لكن كان بيستخدم قوته لمصلحة الناس، بس مش مصلحة نفسه. أيوة، يعني قصدك الحروب أو السيف أو كل ما هو له علاقة بده هو مش هيظهر بيه قوة. بالظبط. لكن القوة دي مش هتفيد في أي شيء تاني. بالظبط. هقول لك على حاجة تانية، كان في قوة تانية الناس ما بتفهمهاش، وحتى في أيام مش بيفهموها. قوة الشخص اللي يقدر يحب رغم إنه مسحوق. يعني إيه؟ المسيح وهو على الصليب غفر لواحد لص كان جنبه، صح كده؟ مفروض وانا متألم وانا تعبان وانا بعاني وواحد جنبي عمال يعير فيا وعمال يشتم فيا ويسب فيا، مفروض انا اعمل ايه؟ انا كفايه اللي مكفيني، انا تعبان كفايه. المسيح ما عملش كده، لكن عمل ايه؟ غفر للص اللي جنبه رغم انه في موقف ضعف، موقف تعب، الا انه قوي. فده واحده من معاني القوه، اني وانا ضعيف وانا تعبان بحب حتى المتألم اللي جنبي، وبعمل ايه؟ وبغفر له وبسامحه. مش بس كده، غفر للناس اللي كانوا بيسلبوه لما قال لهم يا أبتاه اغفر لهم. أنا مهتم بالناس. هي دي صدقني يا أندرو القوة الحقيقية. القوة الحقيقية مش إن أنا أستخدم إيدي، القوة الحقيقية إن أنا أبقى قوي بإني قادر أعمل حاجات الناس وهي ضعيفة ما تعرفش تعملها، أنا أقدر أعملها. في آية كمان أحب أقراها لينا وتلخص لنا موضوع المسيح وهو جاي يعمل إيه، وقد إيه إن المسيح كان قوي جدا. الآية دي بعد الصليب والموت والدفن والقيامة. وقال لهم هذا هو الكلام الذي كلمتكم به وأنا بعد معكم، أنه لا بد أن يتم جميع ما هو مكتوب عني في ناموس موسى والأنبياء
والمزامير. حينئذ فتح ذهنهم ليفهموا الكتب، وقال لهم هكذا هو مكتوب، وهكذا كان ينبغي أن المسيح يحصل له إيه بقى؟ يتألم ويقوم من الأموات في اليوم الثالث. المسيح بيقول إنه من العهد القديم، من التوراة، من المزامير، من صحف الأنبياء، من كتب الأنبياء، موجود إيه؟ موجود إن المسيح هيتألم ويموت ويقوم. دي لا فكرة جديدة ولا بدعة ولا المسيحيين اخترعوها ولا التلاميذ اخترعوها ولا أي حد. دي مشيئة الله من أول الكتب كلها لحد ما جه المسيح، والمسيح كان عارف كده وكان بيعمل كده بقوة. ليه؟ ده كلام الكتب. المسيح كان جاي مخصوص بقوة بغلبة عشان يموت، مش بس يموت، عشان يدفن وعشان يقوم. فالمسيح قام علشان يثبت ذبيحته مقبولة حقيقية، وعشان يثبت إنه هو الله بنفسه. ده مش أي واحد مات وقام، ده المسيح بنفسه اللي أقام نفسه عشان يأكد لنا كلنا إنه هو الله اللي ذبيحته مقبولة. احنا اتكلمنا عن قوة السيد المسيح كشخصية في وقت الصلب، واتكلمنا ان هو كان في مقدوره ان هو يجيب 12 جيش من الملائكة، لكن السيد المسيح ما كانش عايز يبين هذا الجانب من القوة الحربية. أيوة. لكن كان بيبين قوة تانية خالص، قوة شخصية مواجهة مع الناس اللي كانت بتستجوبه والجيش اللي كان جاي يقبض عليه. بين قوة شخصية في تحمل مسؤوليته وتحمل الآلام. الحلقات اللي جاية هنتكلم عن القيامة، يعني خلي الوقت اللي جاي نسأل أسئلة تانية ونتكلم عن القيامة في الوقت اللي جاي.